السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بافضل الاحوال ان شاء الله وبصحه جيده. بالنسبه للفيديو ديال اليوم اللي غادي نشارك معكم واحد الوصفه رائعه، وصفه كتطلبوها مني بزاف لعلاج الكحه او السعال. هاد الوصفه هذه عندها عده مزايا للجسم ديالنا، كتحيد لنا السموم من الجسم ديالنا، كتنقي لنا الجسم ديالنا بواحد الطريقه اللي هي صحيه. صراحه هاد الوصفه هذه غادي تلقاو عليها واحد النتيجه رائعه. وصفه اللي كتطلبوها مني، يعني من ضمن الوصفات اللي كتطلبوا مني بزاف نظرا لهذا الجو المتقلب. الصراحه حنايا مقبلين دابا على الشتاء، فهاد الوصفات كنحتاجوهم بكثره، سيرتو كيكونوا وصفات طبيعيين، وصفات كيعطيونا نتيجه من اول استعمال. يعني الا كثرنا واحد 3 ايام كتعطينا نتيجه نهائيه، وما كنحتاجوا لا الادويه لا السيرون اننا نشربوه لا والو، فكنتهناو كتعطينا نتيجه رائعه. فكما قلت لكم بالنسبه لهاد الوصفه فهي كتحيد لينا حتى الكالكير اللي كيكون عندنا في الكليتين، اللي كينتج عليه داك الحجر اللي كيكون في الكلاوي، فهي كتفتت لينا داك الكالكير. وصفه بمعنى الكلمه كتعطينا نتائج كيف قلت لكم غزاله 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 الجسم ديالنا. فهي انتيبيوتيك طبيعي، كيف قلت لكم كتحيد لينا السموم من الجسم، كتنقي لينا الجسم ديالنا والصدر ديالنا، يعني كيتنقى وكيخوى، فغادي تخلصوا نهائيا كيف قلت لكم من المشاكل ديال الجسم. فغادي يخرج منكم العجب المتعجب، يعني بلا ما تخافوا، بلا ما تجيكم شي حاجه انكم تقولوا شنو هادشي ولا شي حاجه. فداك الشيء كامل اللي كيكون في الصدر ديالكم ولا الجسم ديالكم من سموم كيخرج لكم نهائيا. فهاد الوصفه كيف قلت لكم فعاله 100%. دابا غادي ندوزو لطريقه الاستعمال وطريقه التحضير. بقاو معايا وتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. فبسم الله على بركة الله غادي نبدا الوصفه ديال اليوم اللي غادي نحتاجو فيها البصل الاحمر. كيف ما كتلاحظوا معايا بالنسبه لهذا البصل الاحمر فهو رائع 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 بالنسبه للتخلص من المشكل ديال السعال او الكحه، وهو ايضا كيحيد لنا السموم من الجسم. الناس اللي ما كيعرفوش فهو كيحيد لنا السموم من الجسم، كيخوي لنا الجسم ديالنا والصدر ديالنا، كيتنقى بواحد الشكل كبير. فكيف ما قلت لكم الا خرج شي حاجه من الجسم ديالكم ما تخلعوش، فهو كيعطينا نتائج خطيره. يعني هاد الوصفه كتخرج لكم العجب المتعجب كما كنقولوا من الجسم ديالكم، وكيحيد لينا حتى الكالكير من الكلاوي، هذاك الكالكير اللي تيكون في الكليتين اللي كينتج عنه الحجر ديال الكلاوي. فهاد الوصفه كتفتت لينا حتى داك الكالكير اولا الحجيرات اللي كيكونوا عندنا في الكلاوي. وصراحه وصفه رائعه ماما كانت معتمده عندها. انا نعطيكم وصفتين وانتم غادي تتبعوها وغادي تعطيكم نتيجه في 3 ايام، غتلاحظوا واحد الفرق هائل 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 هائل. وبالنسبه للبصله فما كتعطيكمش واحد اللوغو ماشي هو هذاك، يعني بالعكس ما كيف ما قلت لكم بالعكس كتشربوها عاديه جدا. هنايا كيف ما قلت لكم غادي ناخذ واحد البصله متوسطه، غادي نحيدوا ليها القشور ديالها على هذا الشكل هذا. كيف ما قلت لكم ضروري ما تكون بصله حمراء، كتكون مجهده وفي نفس الوقت كتعطينا نتيجه احسن من البصله البيضاء. ففي اي استعمالات ديال سواء بالنسبه للشعر او لا بالنسبه للكحه او لا بالنسبه الكليتين كنبغيو ننظفوهم ونحيدوا منهم داك الكالكير، حيت البصله رائعه في تفتيت الكالكير اولا الحجر ديال الكليتين، كتخلصنا من الكحه، كتطول لينا الشعر. ففي هاد الوصفات كاملين اللي كنستعملوا للجسم ديالنا وطرد السموم خاصنا نحتاجو البصل الاحمر. يعني البصل الاحمر ما نحتاجوش البصل اللي كيكون ابيض، فما كيعطيناش نتيجه اللي حنايا غادي نكونوا باغيين. هنايا غادي نحتاجو واحد البصله حمراء غادي نغسلوها بطبيعه الحال. انا غسلت البصله ديالي، غادي ناخذ واحد الحكاكه. كيف ما كنقول لكم الحكاكه ضروري تكون رقيقه، ضروري الحكاكه الرقيقه اللي كنستعملوا وكتعطينا نتيجه، لحقاش الحكاكه الغليظه ما غاديش نلقاو عليها نتيجه احسن. صافي هنايا مباشره غادي نبدا نحك كيف ما كتشوفوا البصل ديالي على هذا الشكل هذا. غادي نقدروا نحكوها كامله باش غادي نحتاجوا. عندنا الغرض بداك الماء ديال البصل، تقدروا تطحنوها ولكن من الاحسن انها تحك
الاحسن، حيت ملي كتطحن كتبقى بحال اللي كتكاثر لينا وما كتعطيناش نتيجه. ملي كنحكوها كنحكو القشره وكل شيء وكيبقى اللون ديالها محافظ، يعني كنبقاو محافظين على اللون ديالها. هانتوما كيف ما كتلاحظوا معايا من بعد ما حكيت هذا البصل هذا، شوفوا الماء اللي كنحصلوا عليه. هانتوما كيف ما كتشوفوا انا نوريكم الفرق بين البصله ملي كتكون محكوكه ونفس البصل، يعني البصل الاحمر بصل كيكون محكوك فكيعطينا هذا الشكل هذا، والبصل اللي كنكونوا طاحنينو يعني في الميكسور شوفوا اللون ديالو كيفاش كيولي. يعني من الاحسن اننا نحكوها افضل. صافي هنايا غادي ناخذ غير الماء، يعني غادي نحاول انني ناخذ غير الماء ديال البصل فقط على هذا الشكل هذا. كنحاول انني نصفيه، غادي ناخذ غير الماء على هذا الشكل. حنا عندنا الغرض بالماء فقط. هذه راه غير نصف بصله، يعني البصله ما درتهاش كامله، غير نصف بصله، وغادي نحصلوا على هذه الكميه هذه على هذا الشكل هذا. غادي نكمل ونرجع لكم. فبالنسبه للوصفه الاولى كيف ما كتشوفوا هنايا من بعد ما خديت هذا العصير ديال البصل، العصير ديال البصل الاحمر بطبيعه الحال، هنايا غادي ناخذوا معاه واحد الكميه من العسل. فالعسل ضروري ما يكون عسل حر، يعني عسل نحل طبيعي. هنايا غادي ناخذوا غير واحد شويه من العسل، ضروري الا ما كانش العسل بلا ما تستعملوه، يعني ما تستعملوش عسل العادي، استعملوا ضروري عسل النحل. كناخذوا كيف قلت لكم واحد شويه، ما كناخذوش بزاف، واحد ربع ملعقه، وكنحاولوا اننا ندمجوها مع هذا العصير ديال البصل على هذا الشكل هذا. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنحاولوا اننا ندمجوها. بالنسبه لهذه الوصفه فهي كنشربوها اولا كنشربوها بطبيعه الحال هكا ملعقه، كتجينا واحد 3 ملاعق ولا 2، وكنشربوها وحنايا في الفراش، يعني في الليل كنشربوها بحال السيرو. غادي نشربوها وغادي نعسو، ضروري ما نكونوا سخانين، نكونوا مغطين مزيان، ما تكونوش غادي تنوضوا ولا غادي تحركوا، يعني حتى لاخر حاجه تستعملوها هي هذه الوصفه هذه وتنعسوا، يعني ما تنوضوش ولا اقل تبقاو مغطيين وتلبسوا مزيان باش تعطيكم المفعول ديالها. فهذه لمده 3 ايام غادي تعطيكم نتيجه، وغتهناو من مشاكل ديال السعال اولا الكحه المزمنه اولا داك السعال الحاد اللي كيكون كتكحوا وحتى الصدر ديالكم كيبقى يعطي واحد الصوت. هذه بالنسبه للوصفه الاولى. غادي ندوز نعطيكم الوصفه الثانيه اللي سهله حتى هي. غادي نحتاجوا هنايا البصل، هذا البصل هذا واخا يكون مطحون يعني ماشي مشكل. البصل الاول من الاحسن انكم تحكوه، راني وريتكم كيفاش كيولي. البصل الثاني واخا نكونوا هذاك اللي ديجا طحنت واخا يكون هو فما كاين حتى شي مشكل. غادي ناخذوا هنايا البصل محكوك، غادي ناخذوا كيف ما قلت لكم البصل كيكون محكوك على هذا الشكل اولا زعما مطحون ماشي مشكل. غادي ناخذوا ملعقه على هذا الشكل. الا بغيتوا تصفيوها وتاخذوا غير الماء ديالها فماشي مشكل. انا هنايا غادي ناخذها ملعقه كامله بهذا الشيء ديالها كامل. غادي نوضعوا في واحد الكاس، من الاحسن الكاس يكون كبير واحد شويه، هذا راه واحد صغير شويه، من الاحسن يكون كاس ديال الماء يعني يكون كبير واحد شويه. كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذوا كيف ما قلت لكم الملعقه غادي نوضعوها في كاس من الماء، وغادي ناخذوا الماء يكون ساخن على هذا الشكل. كنعمروا الكاس وكنخليوه حتى كيدفى، يعني كنعمروا هذا الكاس ديال الماء على هاد البصله وكنخليوه حتى كيدفى. بالنسبه لهاد الوصفه هذه هي اللي كتحيد لينا السموم، كتحيد لينا الكالكير من الكليتين، كتخليهم يعاودوا يديماريو من جديد. يعني كاين بعض الناس اللي كيكونوا عياو ليهم الكليتين ديالهم،
فهاد الوصفه كتعاود ليهم الكليتين كيبقاو يخدموا من جديد، كيتحيد منهم الكالكير، كتحيد حتى الحجر كيبدا يتفتت. فهاد الوصفه هذه خطيره حتى هي للكليتين، لطرد السموم من الجسم، فهي بمعنى الكلمه، وكتحيد لينا كتخوي لينا حتى الصداع ديالنا. هذه بالنسبه لهذه هاد الوصفه هذه فاستعملوها 3 المرات في اليوم، يعني ضروري ما تستعملوها 3 المرات في اليوم. بالنسبه للبصل فخاصو ان فوا يتحك ولا يتطحن يدار، يعني تستعملوه نتوما غير بالقطعه. ملي غادي تستعملوها 3 المرات في اليوم تستعملوا غير بالقطعه فقط. صافي من بعد ملي كيدفى لكم هاد الماء هذا كتصفيوه، ما يكونش الماء سخون بزاف وما يكونش دافي، يعني بارد شويه، كيكون ما بين وبين. فملي نديرو دوك المزايا ديالو كنصفيوه وكنشربوه، كنشربو كاس في الصباح، كاس مع ديك الربعه، وكاس في الليل. هاد الوصفه هذه حتى هي خطيره بمعنى الكلمه. كنتمنى ان الفيديوهات ديال اليوم ينالوا اعجابكم وينجحوا معكم، وتبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا. غادي نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله، تبقوا على خير. السلام عليكم.